تونس حرة حرة والإرهاب على برا. تونس تونس حرة حرة والإرهاب على برا. تونس تونس. المسيرة هذه مسيرة إن شاء الله يا رب نكونوا علينا الإرهاب وبلادنا فيها أمان، وتونس راهو على اسم اللطيف. تونس تحيا الله علينا ديما، شعب يحب الجو. كلمة تونس حبنا، تونس حياتنا، تونس عمرنا، تونس نفني وحياتنا على خاطرها، بكل انقساماتنا، بكل اختلافاتنا، احنا كلنا. رحمة على شهداء تونس، أمنيين وعسكريين، كلنا تونس، كلنا واقفين، بإذن الله رانا باش ننتصروا عليها. تونس عندها رجالها، برجالها وبنسائها وصغارها، وكلنا واقفين إن شاء الله، ونترحموا على شهداء تونس، الله يرحمهم وينعمهم، ماتوا على خاطر تونس. تحيا تونس. باسم صالح، منتدى الشباب الثقافي المواطن القصرين، جينا اليوم في مسيرة ضد الإرهاب تحت شعار نحن كقصرين وكولاية القصرين كشبابها لازم الكل نوقفوا تونس. هذه شعارنا نحن، الناس كل لازم نوقفوا تونس ضد. يستطيعون قتلنا لكنهم لن يحرمونا من حريتنا. هل أنتم معي أو لا؟ إن كنتم معي اذهبوا معي. نهار اليوم هو بالنسبة لي أنا نهار باش نقضيو على الإرهاب، باش نقضيو على الظاهرة اللي هي ولات ياسر خايبة في بلادنا، واللي لازم يعني ما نعرفش يعني لازم نتحدوا الناس الكل، سواء تونس، سواء الجزائر، سواء كوريا، سواء فلسطين، الكل باش نحاربوا يعني الحالة هذه اللي هي. اليوم كنا لهنا contre الارهاب، وان شاء الله باش نقضيو عليه وتونس فوق الجميع. المسيرة هذه نحبوها وحدة وطنية ونحبوها ضد الإرهاب، وما نحبوا حتى واحد من الشعب التونسي يتمس، لا سايح ولا أمني ولا مواطن ولا حتى واحد ولا صغيرات، نحبوا مستقبل باهي لصغيراتنا، فهمت؟